السلام عليكم، اهلا وسهلا اخواني، مرحبا فيكم في قناتكم مستثمر العمله الرقميه بتكون معكم علي. تحياتي للجميع. شباب ان شاء الله في هذا الفيديو بدي اوضح لكم السوق بشكل عام، شو انا بعمل الان في هذا الوقت الحالي حاليا، شو بعمل على امل ان شاء الله الحركه القادمه او التداول او ان شاء الله التريد القادمه. اول شيء يا شباب كنت اتابع التويتر وهاي الامور كلها والسوشيال ميديا، صراحه ما لقيت اي اخبار نهائيه لها علاقه في الهبوط اللي بيحصل. يعني ممكن ظهرت اخبار، ممكن ظهرت بعض المشاكل، لكن تبعت التويتر والسوشيال ميديا ما وجدتش اي شيء. وهذا بخليني عند نتيجه واحده، انه الهبوط اللي بيحصل الان هو ناتج عن عمليه احنا بنسميها كابيتوليشن، اللي هو الاستسلام. الاستسلام يا اخواني بينتج عن امور كثيره. اول شيء الاستسلام، اعطيكم بعض الامثله على الاستسلام. هذا كابيتوليشن يا اخواني، هذا كابيتوليشن اللي هو هبوط كبير جدا، وهذا ايضا بنسميه احنا كابيتوليشن اللي هو هبوط كبير جدا. الكابيتوليشن يا اخواني معناه استسلام، بالعربي استسلام، معناها انه المستثمرين طويلين الامد بيستسلموا. الاشخاص اللي استثمروا في هاي المناطق واخطاوا ودخلوا في مناطق استثماريه في مناطق مرتفعه مع عدم اهتمام في البيتكوين والعملات الرقميه ادت الى خساره كبيره جدا، باعوا على خساره كبيره جدا. وايضا الاشخاص اللي خايفين انه خايفين من الهبوط الحالي فقط ببيعوا على خساره، وهذا خطا كبير جدا. فانا كمتداول يا اخواني كيف بتعامل مع الترند في هذه اللحظه؟ المتداول يا اخوان ان كان بول ماركت وان كان بير ماركت ما بيهمه وين الترند بيروح او وين السعر بيروح، لانه بيدخل عند مناطق الدعم بيتمسك فيها وبحاول يعمل اداره لراس ماله، بيدخل في عملات رقميه اخرى في مناطق معينه. مثلا على سبيل المثال اعطيكم مثال سريع، انا اليوم مثلا زادت من رصيدي كميه كبيره جدا من ايش؟ من عمله الجي تي. انتظر مناطق الدعم اللي بعديها. ليش؟ هلا في واحد بيحكي لك طب ما هو السوق بيهبط. اخي العزيز، السوق بيهبط، السوق ما بيهبطش. هذه هي طريقه التداول، بدك تاخذ الفرص اللي امامك. الهبوط هي فرص الاستثمار والتداول وليس البيع. يعني انا ما بعطيش نصائح ماليه يا شباب عشان تكون الامور واضحه. حكيت انه انا انتهيت من الاستثمار نهائيا من العملات الرقميه، والان استغل التصحيحات الكبيره جدا لعمل عمليات تداول. الان اجت عندي فرصه للتصحيح، هل اروح اخاف وابيع على خساره في هاي المنطقه او ما اعززش عشان ازيد من نسبه ربحي؟ هذا بيكون الخطا الثاني اللي ممكن الواحد يعمله في هذا السوق. طب اول شيء اعطيكم مثال شباب، الدكتور لما يجي يعمل عمليه جراحيه لاي مريض كان، ان هذا المريض كان عنده مشاكل صحيه، بيحاول الدكتور يحل هذه المشاكل صح، لكن في اثناء العمليه ممكن يحصل عنده مشكله. هل بيتوتر الطبيب وبيترك العمليه وبروح بيهرب وبيترك الدم وبيترك الدنيا كلها؟ لا، شو بيعمل؟ بيحاول يتعامل مع المشكله اللي حصلت عشان يوصل لنتيجه النجاح تاعت العمليه. وهذا هو بالضبط يا اخواني اللي بيصير في فضاء العملات الرقميه. انا شخصيا دخلت عند مناطق يعني زدت من رصيدي من عند مناطق ال 45 و 46 في بعض العملات الرقميه، ان كانت جي تي، داو، ال تي سي، شيبا، هاي العملات الرقميه. والان حصل هبوط كمان وحصل هبوط اخر. هل اروح ابيع على خساره وانا متداول؟ اكبر خطا ممكن اعمله بالضبط نفس خطا اني اشتري في مناطق القمه. هلا الان انا ما بعطي نصائح ماليه عشان تروح انت تشتري، انا بعرف اتعامل نفسيا مع هذه التصحيحات الكبيره جدا، ودائما اتعامل معها على اساس السوينج تريد. ايش سوينج تريد يا اخوان؟ بطلع على الترند على الفتره اليوميه، وانا شيء يعني بتعامل في شيء اسمه سوينج تريد. فالاشخاص اللي كانوا يسالوني في البير ماركت ايش ممكن تعملي عليه، انا في البير ماركت يا اخواني بستعمل او بستغل هذه التصحيحات الكبيره جدا البعيده من الموفينج افريج، وبحاول التزم فيها التزام طويل. ايش يعني؟ بطلع على السوينج، هذا سوينج يا اخواني، هذا اسمه سوينج، هذا اسمه سوينج، هذا اسمه سوينج، هذا اسمه سوينج، هذه سوينج. ايش سوينج؟ تطلع على اقل شيء الفتره اليوميه اللي هو بتحاول تركب بالموجه، تدخل في منطقه مرتفعه منخفضه وبعديها بتخرج في منطقه مرتفعه. وهذا مش راح يختلف عني مش راح يختلف الان من المرات السابقه. فرجاء خاص ركزوا منيح اخواني، موضوع الاستثمار ممكن يكون ما زال في امل، لكن انا شخصيا ليش بتعامل الان مع البيتكوين الان خصوصا على انها تداول؟ لانه الهبوط اللي بيحصل اليوم يا اخواني للعملات الرقميه، انا لا اؤمن انه هذا الهبوط طبيعي جدا وهبوط صحي. لا، هذا الهبوط ناتج عن خوف كبير جدا في فضاء العملات الرقميه، وهذا الشيء اللي احنا لازم نستغله كمستثمرين او كمتداولين، والا يفضل انك تخرج من السوق نهائيا. هلا ركزوا معي في هاي المنطقه، شو اللي ممكن يصير؟ زي ما انتم شايفين يا اخواني، البيتكوين عند مناطق ايش؟ عند مناطق فوليوم قويه جدا، او في هاي المنطقه اللي هي من عند مناطق 38 الان، لانه اصبحنا الان عند منطقه دعم اخرى. انتهت هذه المنطقه، هاي المنطقه المفروض انها كانت تعمل كمنطقه دعم قويه. اما موضوع انه السوق يضل مستمر للهبوط، هذا انا لا اؤمن فيه. حصل شيء اسمه ليكويديشن لجميع اللونجز يا اخواني، اغلب او 99 لاول مره، او خلينا نحكي وصل لمستويات منخفضه جدا تاريخيا او قياسيه، اللي هي اللونجز، الاشخاص اللي كانوا يراهنوا على سعر البيتكوين خرجوا من السوق بشكل كامل يا اخواني. الان السوق اصبح ساحه مفتوحه. هلا في اشخاص فتحوا شورتس يا اخواني في هاي المنطقه، وانا ما بتعاملش في هاي الامور، لكن بحاول استغل التصحيحات. الان لما اشوف هاي المنطقه
واشوف انه في فوليوم في هاي المنطقه، هل اروح انا ابيع على خساره؟ لا، بكون اخطأت. دائما يا اخواني لما تكون انت متداول، حتى لو انه السوق صعد يا اخواني، راح يضل عندي يو اس دي تي على جنب، مستحيل اصيبه. فالان اجى مرحله استخدام اليو اس دي تي على الاقل في حاله طوارئ، اللي هو زياده رصيدي على الاقل في بعض العملات اللي انا دخلتها، انقص من ايش، من المبالغ اللي انا دخلت فيها، او متوسط دخولي في المبالغ اللي انا دخلت فيها على اقل قدر ممكن. طب البيتكوين ما زال عندي امل، بغض النظر وين راح تتوجه من هاي المنطقه، انها تيجي تعمل زياره لمناطق الموفينج افريج، او على الاقل تعمل تيست لمناطق ايش، المقاومه هذه، كل هذه المقاومه في الفتره القادمه. وهذا هو الشيء اللي انا بنتظره. لما نشوف على الاسبوعي يا اخوان، لما نشوف على الاسبوعي بنلاحظ انه اصبحنا اسفل مناطق الموفينج افريج. تاريخيا اسفل مناطق الموفينج افريج ما كانتش مؤشر ايجابي، لكن هذا لا يعني انه ما فيش فرصه الواحد ممكن يستغلها، على الاقل يقلل من خسائره، او على الاقل يعمل ارباح في الفتره القادمه في حال انتعاش السوق. لما نيجي نطلع على البير ماركت اللي حصل هان، بنلاقي انه تداولنا اسفل مناطق الموفينج افريج، لكن بعد مناطق الموفينج افريج حصل عندنا ارتداد للعملات الرقميه او للبيتكوين، وهذا الشيء ساعد عملات رقميه اخرى. ونيجي نطلع على المره اللي فاتت ايضا اسفل مناطق الموفينج افريج، لكن حصل عندنا ارتداد، وهذا كان فرصه لعمل ارباح، او على الاقل لتقليل الخساره. وهذا هو الاسلوب اللي لازم اتعامل معاه الان في الوقت الحالي. ما فيش اي مكان يا اخواني للخوف، للعياط، للزعل، للغضب. هذا كله الحكي ما بفيدش في التداول. بدك تلتزم في قراراتك، بدك تلتزم في استثماراتك، وبدك تاخذ التداولات اللي انت عملتها لاخر منطقه، لاخر مرحله. يعني دخلت في تداول بدك تلتزم فيه لحديت ما تنجح. الخساره بتكون لا سمح الله اذا السوق ارتفع وبعديها رد دخل كمان مره ودخل في ترند بير ماركت، وقتها بدك خلص انتهى. هذا هو الواقع. بتحاول تعوضها في السنين الجايه او في الاشهر القادمه، لكن الفرص استغل الفرص على اساس على اللي انت فاهمه من المؤشرات ومن ايش، من حركه الترند. طب بخصوص العملات الرقميه، هبوط كبير يا اخواني، 20 30 و40% في بعض العملات الرقميه. بدكم تكونوا حذرين زي ما بحكي دائما في اختياركم للعملات الرقميه. الاشخاص اللي خرجوا من السوق، انا ما بحكي اي شيء يا اخواني عشان تردوا ترجعوا الى السوق، الموضوع بيرجع لكم، لكن افضل انك تحاول تعيد تقييم تعاملك مع السوق، تحدد مناطق الاستثمار، مناطق التداول، وتعرف ايش هي كل مرحله، والمرحله والاسلوب المناسب لكل مرحله. في هذه المنطقه كثير اشخاص سالوني علي شو ممكن تعمل في البير ماركت. هذا هو يا اخواني كلامي في البير ماركت، مع انه لسه انا مش متاكد انه بير ماركت، لكن هذه هي او هذا هو اسلوبي في التعامل مع العملات الرقميه، ان كانت بيتكوين او ان كانت عملات رقميه اخرى في البير ماركت. التصحيحات القويه بعملها سوينج تريد، بدخل في مناطق منخفضه، بحاول اذا يعني على سبيل المثال هنا مش راح ازيد من رصيدي غير اللي زدته اليوم. بحاول اشوف ردة فعل البيتكوين، لو هبطت كمان اكثر بشكل اكثر ممكن ازيد رصيدي، ممكن احتمال كبير جدا. لو هبطت بشكل كبير جدا، محاولة تقليص نسبة الدخول علي او نسبة السعر بالنسبة للعملات الرقمية الاخرى. ليش؟ لاني التزم معها لاخر منطقة، او التزم معها لاخر مرحله لحد ما اوصلها لبر الامان، او على الاقل للنجاح. راح نشوف السوق ايش راح يعملنا في الايام القادمه. صراحه الهبوط اللي بيحصل الان هو هبوط يعني كبير جدا يا اخواني، ما حداش بيقدر يحكي اي شيء او ينكره. الهبوط الى الان يا اخواني يعني تقريبا احنا شايفين تصحيح الى الان، تصحيح 3 او 34 او 35% من سعر البيتكوين، وكمان جرء العملات الرقميه الاخرى. طيب ان شاء الله راح اضلني متابع هاي المنطقه. ان شاء الله هذه المنطقه يا اخواني زي ما انتم شايفين المفروض انها تعمل كمنطقه دعم قويه جدا للبيتكوين، على الاقل لانه في فوليوم في هاي المنطقه، كان في تداول بيع وشراء، فادى الى يعني ادى الى تحويل هذه المنطقه الى منطقه دعم. معناها انه ممكن في اشخاص هنا يكون عندهم اوردرات للشراء او اوردرات لايش، للاستثمار. خلينا نشوف كيف البيتكوين راح يكون ردة فعلها. حاولوا ما تتوتروش يا اخواني في السوق بشكل كبير جدا، وتعملوا قرارات على العواطف. نعم السوق هبط، ما فيش اي شيء يعني ممكن تعمله في هذا السوق الا انك تتعامل معاه بالطريقه الصحيحه والطريقه السليمه، عشان تطلع باقل ضرر ممكن، او على الاقل تطلع بارباح اذا بتقدر تتعامل معاه باسلوب صحيح. طب اتمنى انه الفيديو قدم لكم معلومات مفيده، وانا ان شاء الله متابع معاكم يا اخواني في الفتره القادمه او في الفتره الحاليه. اللي بحب ينضم على التليجرام ممكن شوي نتواصل على التليجرام ان شاء الله ايضا، والقاكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.